الى وسلم سلاما طاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام الكريم وخصوصا الى حضره جميع ممات من قرابتنا خاصه خصوصا الى حضره اموات مع القرى عامه إنك على كل شيء قدير وخصوصا إلى حضرة من يتمعنا بسببه عند تعلم من اسمه واسمه وطلبنا القرآن والصلاة الياجي اللهم اجعل ثواب ما قرئنا وبدال لنا بدال لهم من النار واجعل ثواب ذلك فقاكا لنا فقاكا لهم من النار اللهم أصلح أمة محمد صلى الله اللهم أصلح أمة محمد اللهم اصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد اللهم ارحم أمة محمد اللهم فرج عن أمة محمد اللهم فرج عن أمة محمد اللهم فرج عن أمة محمد اللهم اصلح لنا ديننا الذي وسمت امدنا واصلح لنا دنيا التي بها معاشنا وأصلح لنا آخرة التي فيها معادنا وجعل الحياة زيادة لنا في كل خير وجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم طول أعمارنا مع الصحة والعافية اللهم طول أعمارنا مع الصحة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم اشف أمراضنا الظاهرية والباطنية بحقوقك يا أولى الشرفاء المذكورين اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا صاحبا في سفرنا وحضرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا اللهم لا تؤثر السحر فينا ولا تؤثر المكر فينا اللهم لا تؤثر السحر فينا ولا تؤثر المكر فينا بحقوقك يا أولى الشرفاء المذكورين اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في بلداننا اللهم آمنا في بلداننا اللهم آمنا في بلداننا اللهم آمنا في كل وقت وحين بحقوقك يا أولى الشرفاء المذكورين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم واغفر لنا يا غافر المذنبين وارحمنا بأنواع رحمتك يا أرحم الراحمين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صرف لنا بصاحب المقام الأعلى وكمل السعود بأكرم مولود هوى شرفا وفضلا
وصرف به اللابا والجدود ملا اللجود جوده أدلا حملت أمه آمنا رضي الله عنها فلم تجد لأمده ألما ولا ثقلا ووضعته صلى الله عليه وسلم مقتونا مكحولا في قلاء الوقار والمهابة يجلا وولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بوجه ما يرى أحسن منه ولا أهلا بنور كالشمس بل وأضبأ وأجلا وصغر فاق درا ولؤلؤا بل هو أهلا وأغلا وأسري به ليلة الإسراء وتملا وجعل دينه على الدوام مستهريا لا مستهلا وذكره على ممر الأيام يكرر ويطلا أسرقت لمولده الحنادس شرقا وغربا وبهرا وسهلا وخرت لمولده الأصنام إلى المجالس وضوعا وذلا وارتجى سيبان كسرى وهو جالس فهدم القوم نطقا وأقلا وخمدت نار فارس وتبدد ملكهم جمعا وصملا وزخرفت الجنان ليلة مولده وطلع الحق وتجلى ونادت الكائنات من جميع الجهات أهلا وسهلا ثم أهلا وسهلا صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بشهر ربيع قد بدا نوره الأعلى فيا حبذا بدر بذاك الحمى يجلى صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات أنارت به الأكوى نشرقا ومغربا وأهل السماء قالوا له مرحبا أهلا صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات وألبس ثوب النور عزا ورفعة فما مثله في خلعة الحسن يستجلى صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار ولما رآه البدر حرى لحسنه وشاهد منه بهجة تسلب العقلا تسليم وأزكى تحياتي فالمختار خير البريات آيا مولد المختار جدت شوقنا إلى خير مبعوثين جليل هذا الفضلا صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على يا
يديك واستجارك يا حبيبي عندك اللبي النفور مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا أغلا وسغلا مرحبا يا خير داعي حينما شد المحامل وتنادوا للرحيل جئتهم والدمع سائل قلت قف لي يا دليل مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي وتحمل لي رسائل أيها الشوق الجزيل نحو هاتك المنازل في العشايا والبكور مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي كل من في الكون هام فيك يا باهي الجبين ولهم فيك غرام واشتياق وحنين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله في معانيك الأنام قد تبدت حائري أنت للرسل خطام أنت للمولى شكور الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغافي فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله فأعثني وأجرني يا مجير من السعي يا غياثي يا ملاذي في ملمات الأمور الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله فاز عبد قد تملى وانجلى عنه الهموم فيك يا بدر تجلى فلك الوصف الحسين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله ليس أزكى منك أصلا قد يا جد الحسين فعليك الله صلى دائما طول الدهور الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله
يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم كفيرا عني ذنوبي واغفرا لسيئاتي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت ستار المساوي ومقيل العثرات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم عليم سري وأخفى مستجيب الدعوات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ربنا ارحمنا جميعا لجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ശരി
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم. أمن تذكر جيران بذي سلم ما زجت دمعا جرى من مقلة بدم. أم هبت الريح من تلقاء كظيمة وأومان البرق في ظلماء من إظم. فما لعينيك إن قلت اكفوا فهامة وما لقلبك إن قلت السابق يا همي. أيحسب الصب أن الحب منكتمون ما بين منسجمين منه ومضطرمين. لولا الهوى لم تريق دمعا على طلالي ولا أرقت لذكر الباري والعالمين. فكيف تنكر حبا بعد ما شهدك به عليك عدو لو الدمع وسقمي. وأثبت الوجد خط عبرة وظنا مثل البغاري على خديك والأنام. نعم سارى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض لذاتي بالآلام. يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي. أدتك حالي يا لا سري بمستتير عن الوشاة ولا دائب منحتم. محلتني النصح لكن لست أسمعه
إن المحب علي العذار في صمامي إني تهمت نصيح الشيب في عذاني والشيب أبعد في نصر علي تهامي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبانا مولده عن طيب أنصره يا طيب مبتدئين منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد عذروا بهلو للبؤس والنقم وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسفي عليه والنذر ساغي العين من صدمي وساء ساوة أن غالت بخيرتها الله ورد وارد غابل غيظه نظمي كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من غرم والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم صم فإعلان البشائر لا يسمع وبارقة الإنذار لم تشمي بعد ما أخبر الأقوى ما كاهنه بأن دينهم المعوج لم يقمي وبعد ما عاينوا في الأفق من شهب منقضة وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يقف إسرام هزم كأنهم هربا أبطال أبرهة أو عسكر بالهسى من راحة سيه رومي نبذا به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبه من أحشاء ملتقيم مولاي صلي وسلم دائما من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خدمته
الله بمديح أستقيل به ذنوبا أمن مضى في شعري والقدم إذ كلا داني ما تخشى واقبه كأنني بهما قد يمي من النعم أتعت ضي الصيبة في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بدنيا ولم تصومي ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يبي الله الغبن في بيع وفي سلام إن آتي ذنبا فما أهدي بملتقين من النبي ولا هبل بمنصرم فإن لي ذمة منه بتسميتي محمد وهو أوفى الخلق بذمامي إن لم يكن في معدي أخي ذنب يدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم حاشاه أن يحرم راجم كريمه أو يرجع الجار من غير محترم ومنذ ألزمت أف كريم دائحه وجدته لخلا في خير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا تريبا إن الهيا ينبت أزهار في الأكام ولم أرد زهرة دنيا التي اقتطفا يدا ذو خير بما أثنى على هريمي قل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم ولن يليق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم الحديث
اللوح والقلم يا نفسي لا تقنتي من زلة عظمك إن الكبائر في الغفران كالأمم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكسين لديك واجعل حسابي غير منقرم والتف بعبديك في الدارين إن له صبرا ما تدعوه الأهوال ينهزم مولاي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأذن لصاحب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم والآل والصحب ثم التابعين لهم أغلي التقى والنقى والحلم والكرم نار النهات عذابا تلبان ريح سبا وأطرب العزاها في العز بالنغام ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم سعد سعيد زبير طلحة وأبي عبيدة وابن عوف عشير الكرم مولايا لي وسلم دائما أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي تيري محبتك مهك سن زمین و آسمان آباد ہے رحمت کی برسات آتی ہے دل و جان یا رسول اللہ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي آپ کا تشریف لانا وقت بھی کتنا سہانا جگمگا اٹھا زمانہ پورے گا دی دی ترانا ആരംഭ പൂവായ മുത്ത് നബിയോടെ ഹളറത്തിൽ ചെന്നെത്തി ഞങ്ങൾക്ക്
സന്തോഷം വന്നേത്തി ആരംഭപ്പൂവായ മുത്ത് നബിയുടെ ഹളറത്തിൽ വന്നേത്തി ഞങ്ങൾക്ക് സന്തോഷം വന്നേത്തി വാഹലിൽ കുബ്ബത്തിൽ ഹളറായി കുബ്ബത്തി സയ്യിദിൽ കൗനൈനി അഫ്ളല ഖുർറത്തിൽ ഐനൈനി ആരംഭപ്പൂവായ മുത്ത് നബിയോടെ ഹളറത്തിൽ വന്നേത്തി ഞങ്ങൾക്ക് സന്തോഷം വന്നേത്തി വാഹലിൽ കുബ്ബത്തിൽ ഹളറായി കുബ്ബത്തി സയ്യിദിൽ കൗനൈനി അഫ്ളല ഖുർറത്തിൽ ഐനൈനി ആരംഭപ്പൂവായ മുത്ത് നബിയുടെ ഹളറത്തിൽ വന്നേത്തി ഞങ്ങൾക്ക് സന്തോഷം വന്നേത്തി വാഹലിൽ മൗലീദി ഖുർറത്തിൽ ഐനൈനി അഷ്റഫി ഖൽഖില്ലാ അഹ്മദ് തഹ റസൂലില്ലാ മൽജാവ മൻജാവ മുർതാഹൽ മുസ്തഖി ഹിബ്ബ സഖലൈനി അജ്മല ഖൈറൽ ഫരീഖൈനി ആരംഭപ്പൂവായ മുത്ത് നബിയോടെ ഹളറത്തിൽ വന്നേത്തി ഞങ്ങൾക്ക് സന്തോഷം വന്നേത്തി ത്വാഹ വയാസീൻ വഹാമിൻ നബിയുന മൂസുൽ ഗരീബീന അബിയല മൗല സാലിഹീന സല്ലി വസല്ലിം അലൈഹി യാ റബ്ബന അസ്ക സ്വലാത്തിൽ അദ്വമ നഹ്മദു യാ അല്ലാ ആരംഭപ്പൂവായ മുത്ത് നബിയുടെ ഹളറത്തിൽ വന്നേത്തി ഞങ്ങൾക്ക് സന്തോഷം വന്നേത്തി ഹുബ്ബൻ വശൗഖൻ യാ റഹ്മത്തൽ ആലമീൻ ജിഅനാക സല്ലല്ലാഹ് അലൈക സല്ലമ നൂറല്ലാഹ് നർജു സആദതി മഹ്വ ശഖവാതി യാ ഖൈറ റസൂലില്ലാഹ് عليك دائما صلى الله ആരംഭപ്പു ആയ മുത്ത് നബിയുടെ ഹളറത്തിൽ വന്നേത്തി ഞങ്ങൾക്ക് സന്തോഷം വന്നേത്തി آمين يا ربنا رب العالمين زد لنا حبنا إليه يا ربنا آتينا آمين يا ربنا رب العالمين زد لنا حبنا إليه يا ربنا آتينا آمين يا ربنا رب العالمين زد لنا حبنا إليه يا ربنا آتينا